ايا شاف يا وهبي، ادي سردوكوك وطبقي علينا. خفي روحك حنح، هو يزقلنا في استوديو يعفنو. يا قوت وري لها الطريق وك مرعوده هي تطيح في سكاليات. كالعادة كل ما نعرضك في ال prime تشبعينا غير قنزيز، ما عندك لا la voix لا والو. ليك الواوا بوسي الواوا، هذه هي حياتك. هيا نتوما مسودين السعد، او الحق الوقت تاع ال résultat تاع التصويت تاع الجمهور. الناموس والذبان بقلوني. هذه هي اللي قلت لكم ديروا في les talks في الاستوديو. L'essentiel رانا حبسنا التصويت، le vote est bloqué. يمكن لا تخسروا دوك الفريكات تاعكم، خلوهم السمانه الجاية. في ميسكم شكون اللي دا اعلى نسبه تاع تصويت الجمهور وطيح البق على صحابه. هاد المرة عندنا ثلاثة، pardon، عندنا زوج ونص تاع les nominés، خاطرش الثالثة normalement تروح ل Voice Kids ولا كنز تاع طيور الجنة. ما على باليش كيفاش جات الستار اكاديمي. ما كان لا حتى تنمري الياقوت وتبكسي في سنانك، حتى انتي normalement تروحي لل Voice Senior تاع الكبار. اما العمري من فلسطين كل سمانه nominé، تقول مقرصين له بوزنزل من القرزي، كل ما يجي يغني يتبحبح. اما الكتكوتة زوليخة من المروك مسكينة، ملي يبدا ال prime وهي تندب وهي تندب. ان شاء الله اليوم يكفوك ال papier mouchoir. الزنزلة راهي تضرب من ال vertige تاعكم بالعقل. دوك شوية هكا وتبان ال résultat، ماشي تاع باك، تصويت جمهور برك. زوليخة راكي تبكي دموع وخنونة، الماكياج اللي خسر لك قسما بالله ما معاودينه لك. بصح عندكم الصحة، طاولة ال résultat اليوم تقولي جاية فوق حمار. العمري بالعقل على ذيك الرقبة دوك تبان. الياقوت تتحركي، على راكي دايرة statue. انا نعرف les Algériens مرعودين ومقلقين. يا بن عمي قلبك قلت بلاستيك. ولا نقول لكم جاتني فكرة، مادام ال résultat طولت العبوا هذيك اللعبة تاع حنا عندنا البنات بزاف حورية danser. الضاويه قلبها راح يحبس، تقول هي راهي واقفة في بلاصة زليخة. تنيفيق خلاص خلاص calmez-vous، تليفوني وفيفري يا فيبو، باين بلي ال résultat راح تطلع. ركزوا على الشاشة ركزوا، واللي سلكوا الجمهور هي الياقوت متزير. ناطحة سحاب 61%، الله يبارك، طيحت البقعة على المروك وفلسطين. مبروك مبروك، félicitations. الياقوت جنية مكتفة، على بها كانت ضاربة النح. صوتي هكاك عطاك الله. 61% مع المروك، 61%. سمحوا لي وحوش التصويت انتم les Algériens ما شاء الله عليكم. هيا خلاص ماكمش في الصاله تاع العراس، الياقوت كانت غير هنا ما جاتش من المكسيك. بزاف بزاف تاعنا قلتي. نبيت سبيس توني يسقموا رواحهم ويرجعوا لبلايصهم. ننتقلوا للمرحلة الزوجة تاع liquidation. الا بغيتو زعما هيا حشموا على رواحكم بزاف. ياقوت مالك غير اليوم اللي ربحتي نتوما زوج، كل واحد يقبض بلاصتو، على تعكسوا بلايصكم. تقول شوكاتهم 61. هيا الضوء يبدا بدون اطاله وبدون دراما. عافاك العمري اسمح لي، je vote pour زوليخه. نجمه الاولى لزوليخه. هيا ميمون، على بالي باللي زوليخه هي ميمونك. كاينه زوليخه. Deuxième اوريدو pour زوليخه. هيا next ملياني كيما تقول الضويه تقول انت. اسمح لي العمري زوليخه. النجمة الثالثة لزوليخه. هيا زيدوا شكون قال؟ انا من الصباح وانا ندير في شادي بادي حتى عيني حوالو. اسمح لي العمري زوليخه. والله يا سبيس تون 4-0. زيدوا زيدوا شوف. هيا عدق التونسي، انت ما تعرف لا مغرب عربي لا مغرب امازيغي. باش نختار العمري راني نشم في ريحه الريمونتادا وني في ما يخدعني شي. زيدوا زيدوا نخير العمري. 4-2. Next next. فلسطين العمري ويعطيه النجمة الثالثة للعمري. زيدوا. سمحي لي زوليخه، انا اختي الصغيرة وما رحمهاش في الدار، باينة بلي صوت العمري. راهم من nul. 4-4. هيا البدي انطق يا ودي العمري. كيما قلت لكم هاي الريمونتادا العمري عاود ربح. دوكا عبد الله ابو عبد الله المرعود قول لنا شا تخير رخصب. في زوج عزاز عليا بصح زوليخه عندها chargeur Type-C، كنت تروح ما عنديش بان شارجي. زوليخه الله يجيبها لك ابو عبد الله، غير تاع صوالحك هاك حصلت علجيه مسكينه. كيف دير دوك باه تقرر؟ هيا انطقي ماشي العمري. شا باغي ندير؟ Félicitations مبروك. وهكا العمري يرجع وزوليخه تقلع. والله اليوم ما تسكتها، وغير ندبت غير درتنا الفيضانات في لبنان بالدموع تاعها. ها عجيه شا درتي وشا درتي، روحي انتي سكتيها، لا تقدري روحي سكتيها. انا دوكا ال public نقول لكم تصبحوا على خير ونتلاقاو غدوه ان شاء الله في اليوميات، ورحمة على والديكم ما تزيدوش تخلوا بزاوزكم الصغار يشاركوا في ال casting ومن بعد يبداو يكذبوا علينا. هيا تشاو.